ها هو. صافي. والله الصحة والرايحة، وخلوني عندي مع المشاهدين، خلوني ندوي مع المشاهدين. عرفتي فرحانين حيت دارت لهم البرجر. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ دايرين مع الصحة؟ اليوم ولا داير عندي شي البرجر حفيدي حفيدي. برجر. الملح، وهذا هنا خلطت كل شيء. مربى. رشة السكر، 3 المعالق تاع خميرة، خمارة مع دي الوليدات ديت كيلو، هادشي دار في كيلو. نتوما راه عندكم معاكم، لكن عندكم نص كيلو ديروا النص من هاد المقادير. كلشي خلطت، مبغاش نبقى. بسم الله، عاش كبير ديال الزبده، هيا ودواش، كاس معامر ديال الزيت. الحليب ما عنديش الغبره، درت الحليب الاخر، ولا كان ما عند كاس زدتي الماء باش تسخن، حيت كان في الثلاجه. زدتي الماء باش يسخن. بسم الله، اللي ما عندوش حليب غبرة يدير الحليب الاخر. سمعي الصوت ديال العصافير. ايوا العجينة راه على حسب يديكم، مرخوفه قاصحة شويه، ما تخليوها شي، تخليوها قاصحة حتى لذاك الدرجه. وراه بحال هذوك القراش اللي كيبغي شوية يجي مرخوف. هو ال force ما كيرفدش الماء. ها هي كانت شامكه، ها هي السريع اللي. صافي، دابا نخليوه يطلع، ياك؟ ها؟ صافي، قلت لك هذه خصني نخليوها يطلع. عند تبارك الله. ياك؟ يا نور واحد. صافي دابا. هذه العجينة ذات البرير ما تكون قاصحة ما تكون مرخيه، بيني وبيني باش يجي خليوها. زوين. هذه وهانتوما معايا حتى نصاوب البرجر ونصاوب ليه داك الشغل ديال واش يعمر، هانتوما معايا. يا هو بعد ما طلع يا لالا. ها هو يا لالا. ماما انا مشاركة انا وياك فيه، جيتي ولا بتوليها. المهم هي غدهنو دابا، يعني راه كيوجد لانه like. لا. ولدي دني ليا ولدي. يعني دني، صايد دني. اللي بغى ياكل البرجر جاه الجوع. اللي بغى ياكل البرجر يخدم. يخدم، هما كلشي اليوم خدمتهم. علاش؟ لانه باغي ياكلوا البرجر. ها اللي جمع ليها العواد، ها اللي كيقاد في هذا. شنو؟ لو تنا صافي، ها هو. يلا ديري كاميليا، اجي ديري، ديريها في هاد. هاتي هادي بقات تجي، اري بقات تجي ايدك. كاميليا. اري ايدك، كلشي غيشارك، كلشي غيشارك في هاد كلشي. البرجر. كلشي كلشي. صافي، ها هو هادي نهز، هنايا. هادي نهز. قاديناهم ماما كاميليا، ها هو ريان، هي اسراء، كاميليا حتى هي كتشارك باش اللي بغى دير. ياكل البرجر. كلشي صافي، بركة. برافو. راكي عارفه درجه الحراره، عارفه حرارته، ياك؟ 45. صافي، ايوا ها هو يا لالا. هنايا ها هو دخل الخبز، ايوا غنسدو عليه. انا غنشعل باش نطيب لهم البرجر. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله. هذا غير هلبة. هو الخبز ديال البرجر ناجح يا اختي 1,000,000%. مع الكفتة باش نشويوها، داكشي هما déjà وجدتهم، واجدة الكفتة واجده. صافي، هادشي ديالو فروماج، وان شاء الله هما الدراري البطاطا ديالنا في الفران. مطيشه والخس. صافي، وها هو غنوجدوه، هانتوما معانا. انتم معنا إن شاء يلا. الله. ماما راه وجدت الشجر كتقطع فيه باش تقاد. ها هو. داكشي ها هما باش نديروه وسطو. باش نديروه باش وسط منه. نشدوه وصافي، وهانتوما معانا. لصقت جيت الحطب. صافي، صافي. صافي، صافي، هذاك التحمر خليه. باش تبقى سخونة للدراري. صافي، وحنا غنوجدو دابا. صافي، كفته ماما مازال. مزيان. ايوا حنا غنوجدو. الجو واعر، الجو زوين ما شاء الله، الجو مشهيتكم فيه. بسم الله. صافي انتم الدراري كلشي داير بها، كلشي باغي مساكن. كيتسنى في البرجر، الدجاجة غتاكل الفريت. راه جا محل كلشي شاد ليا. كلشي كيوجد. ها انتم شوفوا كلشي اجواء، ها كلشي كيتسنى في ماما تقاد ليه البرجر. المشكلة في الصوص ما كاينش، ياك ماما؟ ما كاينش شي مشكل، غتاكلوا بلا صوص. يلا برجر sans sauce. بلا sauce. صافي. شحال كاين من وحده هنا؟ صافي، وها حنا تيكملوا وغادي وتا الدجاجة راه باغا البرجر، الدجاجة منا باغا البرجر. ماما. ها هو البرجر ديالي وجد، الا داير يعنقوا فيا يحزروا فيا. ها هو. صافي. والله بالصحة والرايحة، وخلوني عندي مع المشاهدين، خلوني ندوي مع المشاهدين. عرفتي فرحانين حيت دارت لهم البرجر. صافي، ها ما نحطوا لهم فريت ولا لا، بالصحة والرايحة، وما تنسونيش عجبكم الفيديو شاركوا مع عائلتكم. like و subscribe على الجرس. ايش؟ وفعلوا لي الزراس. والسلامة. نعم.